اللي موجود عند اخواننا المسيحيين انه من احد معجزات طبقا للانجيل وطبقا لاخواننا المسيحيين، من احد معجزات سيدنا عيسى انه في احد الاعراس او الافراح حول الماء الى خمر. فاذا كان السيد المسيح حول الماء الى خمر فلا يمكن، هم بيقولوا كده، لا يمكن يبقى الخمر ده حرام. لا هو ما كانش خمر. كان يعني السيد المسيح لما جه حضر العرس قنا الجليل، فالخمر خلصت من الناس كلها، فجت بقى السيده العذراء ام النور قالت له اعمل لهم حاجه برضه. وايه قريتك تقول برضه الخمر غير المسكر. واحده معلش. عشان الناس يعني ايه، لا فقالت لهم اعمل لهم حاجه، فهو ايه قال لهم طب املوا الاجران. فهم حتى لما ذاق زي ما قال الكتاب المقدس الانجيل قال ان مثلا ايه لما ذاق العريس فاق. لا مش فاق، حس ان هو كانه لكن انتشى، لكن ما كانش هو خمر، لم يكن خمرا. يعني لما تحول الماء لا الى لا يعني زي ايه له مذاق الخمر، لكن لم يكن له تأثير الخمر. هو السيد المسيح لما كان في مكان، معلش برضه مش من باب الجدل، من باب الفهم، اما بالفهم لكن ما كانش هو ده انما هو كان هو والسيده مريم أيوه. في مكان واحد. ايوه. والناس كلها بتشرب خمر. لا ده كان ايه الخمر ده غير المسكر او الكلام ده كله. أيوة. يعني مش الخمر المسكر، شربات الفرح، يعني زي نبيت، زي بتاع الفرح، زي النبيذ، هنعتبره النبيذ. فخلصت الخمره منه، خلصت الخمره. انا بس سؤالي اصل كلمه الخمر ديت ليها ثلاث معاني او ثلاث حاجات موجوده في اللغه العبريه، في ثلاث الفاظ ليها. يعني كلمه ياين دي كل انواع الخمور، كلمه سكر كده او خمر ده الخمر اللي يسكر اللي فيه الكحول ايه كتير، وبرده كلمه ايه اللي هي تيروز دي عصير طازج غير مختمر. طب خمره جديده. قبل الفاصل يعني ايه سألت حضرتك سؤال. أيوه. زي ما كان بيتكلم مولانا جمال قطب انه الاحناف ساعات قالوا النبيذ بعض طوائف، هل في المسيحيين ناس ترى ان موضوع الخمر هو موضوع يعني ما فيهوش حرام وحلال، وفي طوائف اخرى ممكن ترى انه في حرام وحلال؟ لا كل واحد طبعا حسب ما بيرى، بس المهم ما تبقاش الايه، اصل كلمه الخمر دي لا بشكل عام نمسك كلمه الخمر دي نقول دي حاجه كبيره قوي، ده حاجه يبقى ايه خمر يعني سكر. لا ليه ما نعتبروش مثلا نوع من انواع الشراب العادي، زي مثلا الواحد ما بيشرب فانتا، يشرب ما اعرفش ايه، يشرب اي حاجه، طالما انها ايه لا تسكر، وطالما انها هذا الشراب ده، على ان هذا الشراب ده يعني ما بيتلفش العقل او ما بيبوظ حاجه. انا فاهم منه وفي ده الفهم ارجوك اشرح لي، ساعدني. هو يعقب اذا كنت انا فهمت صح، ان اصل الانجيل باللغه العبريه في مرحله نقله للعربيه الناقل لم يفطن الى مفردات عبريه ولا مراميه. لا الرب يسوع كان بيتكلم من الناحيه الايه الاراميه اللغه الاراميه ده رجع ترجمه، لكن هي الترجمه في ترجمه ففيه بكلمه الخمر دي من الاصل العبري ليها ثلاث الفاظ، فترجمه الخمر دي هي حاجه مسكر، لكن في فرق درجات، زي مثلا ايه خمره وخميره. يعني دي مثلا ايه، لكن ممكن يبقى نوع من الشراب بدل مثلا شربات. بما اننا بنتكلم على الشيء اللي بيتشرب، برضو كان في جدل في الاونه الاخيره على موضوع الخنزير. ايوه. وطبعا بعض اخواننا من اقباط المهجر هاجموني انا بالتحديد يوم ما طلعت واتكلمت ان احنا كان يجب ان نتخلص من الخنازير عشان الوضع اللي احنا فيه. وما قدرناش نفهم هل بالنسبه للديانه المسيحيه لحم الخنزير اللي ياكله حلال ولا ده يبقى لا حرموا سفر اللاويين، قال حرم. ده وضع يعني وضع بعض الحيوانات انها محرمه، من ضمنها الخنزير، دي موجوده في سفر اللاويين اصحاح 11. ايه اللي ربط بقى لحم الخنزير بالمسيحيين؟ الانجليز، الاجانب الاستعمار، الاوروبيين هناك بياكلوا، ودي كلها دول مسيحيه، ودي بياكلوها لسبب، ده بياكلوها ايه؟ بياكلوها ليه؟ بياكلوها عشان خاطر الجو بتاعهم، الحراره بتاعتهم، بيديهم طاقه، بيديهم انرجي طاقه، وبعدين الخنزير طبعا بيتولد كتير كده، يعني حضرتك بتقول لي ان الخنزير للمسيحيين الغربيين هو حلال؟ مش حلال، هم بيعتادوا ياكلوه، استحلوه، لكن احنا هو محرم، لكن هو اصلا احنا ما بناكلوش في مصر. يعني لو جالك
حد وسالك قال لك يا ابونا انا باكل لحم خنزير، اكله ولا ما اكلوش؟ اقول له لا ما تاكلوش. ما تاكلوش. لان السفر اللوين قال لا. وده كلام البابا شنودة كمان. ايوه طبعا. طيب احنا نفهم يا ما مولانا. ده اللي بيتعلم منين؟ ده المعلم الاجيال البابا شنودة. يعني بحاول افهم، جايز في مدى، ما هو حضرتك قلت ان في ناس بتاكله وفي ناس ما بتاكلوش. طيب خلاص. انا بقول لحضرتك في عندنا قاعده يقول لك كل الاشياء تحل لي ولكن ليست كل الاشياء توافق. يعني ربنا يعني ايه ما قالش ده حرام ده حرام ده، لا بيقول العشاء كلها بقت حرام. لكن ايه في خطوط حمراء ما نتعدهاش. حاجه توافقني اعملها، ما توافقنيش خلاص ما اعملهاش. يعني مثلا ايه ان الناس بتشتم يقول انا اكل ابقى شتام زي الناس، لا غلط. لان الشتامين برضو ما يدخلوش السماء زي السكرين. ايوه لو اللحم الخنزير وافقني يبقى حلال؟ نعم. لا في الدول الغربيه بتوافقهم. في الغربيه عشان بتديهم طاقه. لكن احنا ما توافقناش في مصر هنا. طب انا لو مسيحي سافرت بره وكلت لحم خنزير يبقى حلال؟ ما نقولش بقى حرام وحلال وده، لا حسب الايه المجتمع اللي الواحد بيعيش فيه. لا مولانا معلش، ما هو يعني انا معلش بحاول افهم. اصل عمليه الحرام والحلال دي يعني ايه ما نقعدش نقول لا ده حرام ده حلال ده مش عارف ايه. هو في المسيحيه هجيبها لك من الاخر خالص. هو المسيحيه فيها حرام وحلال؟ ايه في ثوابت معينه. لا ارجوك او اسقف معينه. ارجوك يعني لما بيجي حد يسالك في تقول له ان هذا حلال. يعني مثلا عندنا في الدين الاسلامي عندنا مثلا ايه، اجي اقول له يا مولانا يقول لي حرام حلال. في اشياء في عندنا اشياء باته حرام فيها. في حرام وحلال. ايوه. الزنا يا مولانا افهم. الزنا، المأبونين، مضاجع الذكور، الشتامين، السكرين، طيب كل دي حرام تماما. لا دي خلاص في اغلب الاديان دي ما فيهاش فصال. ما فيهاش فصال بقى. دي اسمها الخطيه ولازم الانسان يتوب عنها. طيب معلش سؤال تاني. ايوه لكن الاكل والشرب والكلام العبيط ده ما يعني ايوه الاكل والشرب والكلام العبيط. وصلنا لمرحله ان الموضوع انت زي ما قال السيد المسيح انا ما يهمنيش بتحطه انا بيهمني بتطلعه. هو ده نقول بقى ده حرام ده انتوا ما بتقفوش قوي عند حكايه كل خنزير او شرب خمره دي حاجات بتاعتي خلاص. دي حاجات عبيطه كده الواحد ما يبصش فيها. طيب بس بنفهم. بس ممكن لو ضرت الانسان ما حرام يستخدمها. اللي بيعمل الحاجات الغلط ديت اللي هو الزنا ده له قصاص وله عقوبات كنسيه. دي ما فيهاش فصال، دي ثوابت بقى ما فيهاش فصال خالص. قصاص ده يعني ايه؟ ايوه ليه يعني ليه له عقوبات من الكنيسه. يعني مثلا واحد زنى راح لابونا وقال له يا ابونا انا اخطأت. ايوه بيوقع عليه عقوبات كنسيه ويصوم كذا يوم، ويصوم مثلا كذا يوم، مش يصوم بقى العادي كده لا يصوم لغايه بالليل ويضرب مطنيات سجود لله. يا فندم مطنيات يعني سجود لله. يعني عشان خاطر ايه الجسد اللي استخدمه في الخطيه ده لا يعني يستخدمه للسجود لربنا. كلمه مطانيه معناها السجود لربنا. لا اشرح لي. يعني اللي بيزني لو عمل الاشياء الصام العدد من الايام ديت له عقوبات كنسيه لابد ان ياخدها ويحرم من التناول ويحرم من حضور الكنيسه. جميل. يعني له عقوبات كنسيه. لما بيعمل ده الكلام ده هو كده يبقى كفر عن زناه. خلاص. يعني عندما يصعد للسماء، وارجو ان اكون بستخدم التعبير صح، يعني خلاص يبقى هو اصل عندنا ايه بيقول لك ان اعترفنا بخطايانا فهو امين وعادل ان يغفرها لنا. كل خطيه لها مغفرة طالما لها توبة. لو الإنسان تاب عن الخطية الله يغفرها له. والعودة لا ده زي الكلب اللي قال زي ما الكتاب المقدس قال زي الكلب اللي يعيد إلى قيئه مرة ثانية. دي لو الإنسان عاد الخطية بقت مرة ثانية كالكلب الذي عاد إلى قيئه. إنما اللي بيزني في المسيحية ده خطأ عندنا برضه. وحتى قال لك لا زنا ولا يعني مجموعات كده، لا زنا ولا موونين ولا مضاجع الذكور ولا شتامين ولا سكرين ولا عبدة أوثان. كل ده مش هيخش السماء، مش هيولدوا على جنة. إنما لو هو خد الكفارة بتاعته ان هو مثلا يصوم عدد من الأيام يعني ليه عقوبات كنسية. طب لكن لو في توبة لربنا كل خطية لها مغفرة طالما هناك توبة، أن لا يعود إلى الخطية مرة أخرى. مفهوم. ايه هو حد يعني الزنا، يعني اللي بيزني ايه عقوبته الكنسيه؟ الزنا ده ممكن الزنا بالفكر،
زي ما السيد المسيح قال ايه؟ قال كل انسان من نظر الى امراه ليشتهيها فقد زنى بها في قلبه. لان بالفكر دي هي بدايه عمليه الزنا الفعليه، مش مهم انه يزني فعلا، لكن ممكن يزني بالفكر. فهنا دي عشان خاطر بقى الانسان ما يقعدش يفكر بالعين الايه، لان اسراج الجسد هي العين. اذا كانت عينك بسيطه جسدك كله يكون نيه، لكن اذا كان عينك شريره يبقى الجسد كله ايه؟ مظلم. جميل. مولانا هننتقل لموضوع برضو عايزين نفهم فيه وجهة النظر المسيحية، ولكن الموضوع ده لغاية النهاردة ما اتحسمش برضو عندنا، اللي هو موضوع الفوائد. فوائد البنوك برضو ما كناش فاهمين برضو اخوانا المسيحيين